وقد وصلنا إلى سورة المائدة في الآية 96 إذ يقول الله تبارك وتعالى: أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. الصيد أحد وسائل الإنتاج والكسب والمعيشة في كل زمان، إلا أن الله عز وجل اختبارا وابتلاء منه عز وجل للناس ممن آمن به قال: إذا كنتم محرمين في زمن الحج أو العمرة فالصيد حرام. إذن هو وسع دائرة الحلال، وما دائرة الحرام إلا جزء قليل. يا أيها الذين آمنوا إن الله يختبركم في الحج بتحريم صيد الحيوان البري سواء كان بأيديكم أو برماحكم لكي يعلم ولكي يختبر كم أنتم قادرون على ضبط أنفسكم ومراقبة أفعالكم في غيبة من أعين الخلق. يربي القرآن الكريم أتباعه على هذه المراقبة الذاتية الداخلية، كي لا يقول إذا وجدت الكاميرا أو وجد رئيس العمل أو كان هناك شرطي فهو يلتزم بالقانون، فإذا غابت هذه المظاهر فإنه يتجاوز القانون. لا، القرآن يعلمنا أن تكون رقابتنا ذاتية في سائر أعمالنا. ثم مفهوم هذه الآية أن الله عز وجل عندما أعطى الإنسان هذا الخير في أن كل ما في البحر مباح طعاما وشرابا للحاضرين والمقيمين وللسيارة أي لجماعة المسافرين، فالحمد لله على نعمه، الحمد لله رب العالمين، نقولها في كل وقت وحين